السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا رب. اليوم غنوجد معكم الزيت ديال السدر، زيت من ورق السدر مطحون. نبداو على بركه الله. عندنا هنا 5 غرام ديال ورق السدر، هي هذا ورق السدر غنحيدو منه الشوائب، نقيوه مزيان مزيان. بعد ما نقيوه غادي نطحنوه وغندوزو ان شاء الله نوريكم الطريقه باش غادي نخدموه. انا جبتو ما مطحونش باش نطحنو قدامكم باش تاكدوا انه ورق السدر ماشي شي حاجه اخرى مطحونه. ودابا من بعد ما نقينا السدر ديالنا حيدنا ليه بزاف الشوائب كما تتشوفوا. ها هو نتوما تشوفوا شنو حيدت منه. دابا ملي غنبغي نطحن غنهز غير من الفوق باش الا كان شي تراب ولا شي تخت لتحت ما نطحنوش معاه. ندوزو نطحنو الورق ديالنا ديال السدر وغادي نرجع لكم باقي الشوائب. هانتوما كتشوفوا بدا كيتطحن. غنزيد عليه ورق السدر مزيان وغنطحنو ونرجع لكم. دابا السدر ديالنا ها هو طحناه كما كتشوفوا، وغنديروه يطيب. غنعبر كاس ديال السدر ومعاه كاس ديال الماء وكاس ديال الزيت. ها هو كاس ديالنا ديال السدر، ونعبروا معاه كاس الماء وغنعبروا معاه كاس ديال الزيت. ها هو نديروه في كاسرونه كاس ديال السدر نديرو معاه 2 كيسان الماء وكاس ديال الزيت. ها هو كاس الثاني د الماء، وغنحركو مزيان درنا. دابا عندنا كاس ديال الزيت، ها هو
انا زدت كاس ديال الماء، بان ليا السيدر شرب ليا الماء بزاف، زدت كاس ديال الماء. دابا غنديروا ليه، غنشعلوا عليه العافيه مهيله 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 مهيله، ونخليوه يطيب. انا زعفانه عليه بغيتو دابا، ولكن ما عندي ما ندير، غنصبر. دابا غنشعلوا عليه البوطه، غنقصوا العافيه مهيله. انا غنزيد فيه شويه تسخن ليا الكاسرونه ديالي، وغادي نقص. ملي كتبدا تحرك داك السيدر كيبدا يطلق. هانتوما كتشوفوا. دابا غنخليوه فوق البوطه. ها الكاس باش عبرت درت 3 د الكيسان د الماء، كاس ديال السيدر وكاس ديال الزيت. في الاخير بغينا تبقى لينا غير داك كاس ديال الزيت، وبعض الاحيان ما كيبقاش كاس كامل ديال الزيت، وكافي للدهن ان شاء الله. اللي بغى الدهن شعرها باش شعرها يولي قوي غدهن به. دابا من بعد غنحبس معكم تيطيب، يبدا كيطبخ، وغنصور معكم شويه باش تشوفوا المراحل، باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. ها هو بدا كما كتشوفوا هنا. ها بدا كيطلع منه البخار، يلاه بدا كيسخن. نتسناوه حتى يطيب، تيغلى ويطيب هذاك السيدر مزيان، يطلق لنا في الزيت وينشف من الماء، ويبقى غير الزيت بوحدو. هذه هي احسن طريقه باش تصايب زيت السيدر. اما باش غتشد السيدر عبره وتخوي عليه شي زيت ديال شي حاجه وتخليه يسخن وتصفيه، هذاك ما كيسماش زيت السيدر. داك هي كدهن به وصافي. ماشي بحال هذا ديال السيدر، راه بحال الروح ديال زيت السيدر هذا. شتي كيفاش يدير. ها هي الزيت ديالنا بدات كتصفى، السيدر ديالنا طاب والزيت ديالو بدات كتصفى، ولله الحمد. شفتوا بقى لينا شويه الماء وغادي تنشف، وغنصفيو منها هاد الزيت. هانتوما كتشوفوا الزيت بدا كيبان، ها هو الزيت ديالنا بدا كيبان. يزيد يطبخ واحد شويه، يزيد ينشف، وغنجيو نصفيوه. هانتوما شفتوا البخار كيطلع، ما حد البخار كيطلع منها، ما حدها كتنشف من الماء، كيبقى غير الزيت بوحدو وهذيك الغبره ديال السيدر. ودابا نرجع معكم باش نشوفوا النتيجه ان شاء الله، الزيت ديالنا كيفاش غيخرج. دابا ها الزيت ديالنا نطفيو عليه نخليوه يبرد، وغنصفيوه وغادي نحصلو على الزيت ديال السيدر كما كتشوفوا. هذا الزيت ديال السيدر. دابا ها هي واحد المقيطه طاحت لي هنايا، شوفوا اللون ديالها، ما فيها لا شوائب لا والو. غدهني بها شعرك وغتغسليه من بعد ساعتين، وغادي تغسلي شعرك وما غيبقاش فيه التخت ديال بحال درتي الحنه. ودابا غنطفيو على الزيت ديالنا، نتسناوه يبرد ونصفيوه.
نتوما دابا كتشوفوا غنتسناو عليه يزيد يبرد. هو الزيت ديالنا، الزيت هذا بغينا اكثر غنديروا 2 كيسان ديال الزيت. بغينا نخرجوا اكثر من هذه الكميه ديال الزيت هذا، غندير 2 كيسان. تيقوى الشعر ان شاء الله، وديك الساعه نكثروه. هذا الزيت ديال السيدر هو راه علاج الفروه ديال الراس وكيقوي الشعر. هذا الزيت ديال السيدر كيعالج بزاف ديال الحوايج، اي حاجه عندك في شعرك يقدر يعالجها لك. شي حوايج ما يكونوش كاع كيدوروا لك في البال يقدر يعالجهم لك هذا الزيت هذا ديال السيدر. كما كنعرفوا السيدر مزيان للعين ومزيان بزاف ديال الحوايج، المس. يعني ملي غادي تدهني به شعرك غتحسي بواحد الفرق كبير. وان شاء الله مده شهر وردوا عليا الخبر واش شعركم ولا قوي ولا لا. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ودعموني باللايكات باش القناه ديالنا تكبر ان شاء الله. واللي ما مشتركاش تشترك عندي، وشكرا بزاف بزاف. وبالنسبه لي غتجي هاد الريحه شي شويه ديال السيدر قاصحه، تقدري تزيدي عويدات ديال القرنفل ترميهم في هاد الزيت ما حدو باقي سخون وتخليه يطلق فيه هذيك الريحه ديالو. وبصحه والراحه، وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.